السلام عليكم الإخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة. إن شاء الله غادي نحطو اون سيري ديال لي فيديو توتوريال فورماسيون على لا نوفيل ميزاجور ديال لابليكاسيون سعيد فور درايفر اللي كتهمكم جميع. بوركوا با حتى لابليكاسيون كليون بالنسبة لي بروش ديالكم اللي بغاو حتى هما يعرفوا لابليكاسيون كليون كومون سا مارش. الوغ نبداو بلابليكاسيون سعيد فور درايفر ونشرحوا لي زوبسيون جداد اللي فيها وشنو هو جديد وشنو هو اللي مبدل على لابليكاسيون قديمه. دونك لابليكاسيون جديده كما كتشوفوا كاملين، كما شفتوا كاملين بيان سور في الديزاين ديالها ابوبري مبدله كومبليتمون على لابليكاسيون قديمه. فيها بزاف ديال لي زوبسيون اللي جداد، فيها بزاف ديال لي زوبسيون اللي غادي ينفعوكم او طونك درايفر، وبزاف ديال لي زوبسيون اللي كنتو كتطالبوا بهم شحال هادي. دونك هادي هي الانترفاس ديال لابليكاسيون درايفر. بيان سور لو بوطون الفوق سي بور اون لين اوف لاين او لا اور لين في الوقيته اللي بغينا نخدمو والوقيته اللي مبغيناش نخدمو. كاين لا فواتور ديالي اللي الفوق، كاين لو شونجمون ديال لا فواتور في لو كا ديال عندي بلوس كون فواتور اللي كنخدم بها، عندي بزاف ديال لي فواتور. دونك هنا كيطلعوا لي لا ليست ديال لي فواتور اللي نقدر نخدم بهم. الا بغيت ناجوتي اون فواتور جديده ولا نبدل لا فواتور ديالي بدلتها، يسوفي ديال انني ندير جيري ونجي لهنايا غيطلعوا لي لا ليست ديال لي فواتور اللي عندي. باغ اكزومبل عندي انايا اون سول فواتور، نقدر نبدلها، نختار لا مارك، نختار الموديل ديالها، نختار لاني ديالها، لو تيب ديالها، واش عندي اكسيسيبيليتي دو سياج اونفون يعني الكرسي ديال الدراري الصغار واش عندي نقدر نحطو في الكوفر، يكون متوفر، خصو يكون متوفر عندي في الكوفر. غادي نشوفو من بعد بلا لو كليون يقدر يدوموندي هاد لوبسيون هادي. كيف ما نقدر نسوبريمي لا فواتور ديالي من هنايا، ولا نكونسلتي لي دوكيمون ديالي ديال لا فواتور، نشوف لا دات ديكسبيراسيون ديالهم، لا فوتو، لا كارت غريس، لاسيرونس اكسيتيرا. كيف ما نقدر هنايا ناجوتي اون نوفيل فواتور جديده. باغ اكزومبل عندي جوج ثلاثه ديال الطوموبيلات نقدر نخدم بهم. فوالا يسوفي انا نعمر هاد لي زانفورماسيون ديالي وندير سوميتر، و لابليكاسيون ديالي غادي تاخدو اون كونسيديراسيون هاد لاجو ديال فواتور جديده. غادي نشوفو هاد البتيت كلوش هنايا، هاد الجرس الصغيور اللي كاين هنايا، هذا بور لي نوتيفيكاسيون لي بوش اللي كنصيفطو دو طون زون طون فيه دي زانفورماسيون. دونك كاين لي نوتيفيكاسيون لي جدادين ولا كلشي على حساب واش نيوز ولا نوتيفيكاسيون. نقدر نشوف لا نوتيفيكاسيون كامله شنو فيها. باغ اكزومبل هاد لو ميساج هذا، هنا on va voir le profil ديالنا. هنا فهاد لا بارتي التحتانيه غنشوفوا لو بروفيل ديالنا شنو لي زوبسيون اللي عندنا. دونك هنايا نقدر نموديفي لو بروفيل ديالي، كليك على هاد القلم هنا الفوق. بيان سور هاد الميساج كيطلع بلا نقدر نبدل جميع لي زانفورماسيون ديالي من غير السميه والكنيه ديالي. دونك كلشي نقدر نبدلو من غير السميه، نقدر نبدل لو نيميرو التليفون، الايميل، لا لونغ، ونقدر نبدل حتى العمله باش بغيت نخدم. فهاد لابارتي كيعطيني لو سولد ديالي شحال فيه، فوالا لو سولد. وكنجيو هاد لابارتي هادي اللي تقريبا هي اللي كتهمنا بزاف. نبداو باول وحده اللي هي ريزيرفاسيون، اللي كنشوف فيها لي كورس ديالي جورناليي. هنا لو توتال دي كورس، هنا ليفالياسيون ديال الكليون، لو موين ديال ليفالياسيون ديال الكليون ديالي، وهنا توتال دي غان شحال ربحت في هذا النهار هذا. باغ اكزومبل نقدر نبدل هنايا لا دات ونشوف شحال ربحت في لو 27 باغ اكزومبل. هنا زيرو، نشوف لو 26. فوالا كيطلعوا لي كورس اللي درت.
كاملين. كيف ما نقدر نشوف لي ريزيرفاسيون اللي جايين هم افيكتي ليا، نقدر نشوفهم من بعد. هنا كنشوف لو توتال دي كورس كيف ما قلنا، الموين ديفالواسيون شحال نوطاني لي كليون لو موين ديالهم، هنا التوتال ديال لي غان شحال ربحت. ثاني حاجه غنشوفو هي لو بورتفوي. كنشوف هنا لي ترانزاكسيون اللي عندي في البورتفوي ديالي، شحال دخلت وشحال خرجت. هنا فهاد لابارتي هادي انولي، هنا فهاد لابارتي هادي نقدر نغوشارجي. سيفي انني نكليكي هنايا، خص يكون لو سولد ديالي بيان سور بوزيتيف. نقدر نزيد هنايا المينيموم سي 100 درهم، نقدر نزيد نقدر نقص. هنا كيعطيني لو شوا انني مثلا نختار 200 ولا 300 ولا 600 درهم. كيف ما نقدر هنا نموديفي ونكتب باغ اكزومبل 250 درهم ديريكتومون تيرميني. هنا غيخصني ناجوتي اون كارت، غنشوفوها من بعد. ثاني حاجه هي لو ترانسفير. الترانسفير هو انني باغ اكزومبل لو كليون بغيت نرجع ليه الصرف في البورتفوي ديالو، ما عنديش الصرف بالكاش، نقدر نرجع ليه الصرف بالواليت بلو بورتفوي، يعني كونديسيون تكون لا بالونس ديالي بيان سور بوزيتيف. نقدر نصيفط السولد ديالي لان كليون كيف ما نقدر نصيفطو لان شوفور. يسوفي انني باغ اكزومبل بغيت نصيفطو لان كليون، نطابي غير النيميرو التليفون ديالو باغ اكزومبل et puis suivant. باغ اكزومبل هاد لو نيميرو هذا ما عندناش ان شوفور مسجل بهاد لو نيميرو هذا، ما عندناش ان كليون اللي مسجل بهاد لو نيميرو هذا. كيف ما نقدر نصيفط ان شوفور اللي كيوصلني واحد لو كود او تي بي في لو نيميرو التليفون ديالي ولا في الايميل اللي مقيد فيه في لابليكاسيون، كندير سويفون و كنترانسفيري ليه لو سولد اللي بغيت هنايا. on va essayer avec un autre numéro par exemple. هنا un client c'est 55 03 suivant. فوالا كيطلع ليا لا فوتو ديال لي كليون الا كان داير لا فوتو، لو نون ديالو، شحال ديال لو سولد بغيت نترانسفيري ليه. بيان سور خص تكون المينيموم هو 100 درهم. envoyer à Hamza Massaoui. êtes-vous sûr? oui. وغيوصلني واحد لو كود دو فيريفيكاسيون، غيوصلني في النيميرو التليفون ديالي. الا ما وصلنيش في النيميرو التليفون يقدر يوصلني في الايميل ديالي. on vérifie l'email. voilà voilà وصلني لو كود اللي هو 4663. نرجعو لابليكاسيون 4663. ok soumettre. et puis voilà, on voit avec succès et terminé. وهنا كيطلع ليا بلا راني ترانسفيريت الفلوس لهاد لو كونت كليون حمزه. باغ لا سويت نشوفوا هادي ترانزاكسيون، كيطلعوا ليا لي ترانزاكسيون اللي درت كاملين، الفلوس اللي دخلتني والفلوس اللي خرجت من البورتفوي ديالي.